جمال الله يا ابو الدور بتاعتنا وحي حي لا لدور جاي اربع بطولات يا حبيبي هم السنه دي خمس بطولات اول واحد لسه في اربعه احنا زملكاوي بنحب الكوره النهارده مفيش النهارده ما اتبسطناش بس مبسوطين عشان البطوله بس انما كلاعيبه لا انتوا عايزين يعني عايزين احسن من كده لعيبه رجاله فرحان فرحان قوي مش قادر والله ما قادر من كتر الفرح لغايه دلوقتي يعني ما كلناش والله ما لقينا لقمه بس بقول لك على حاجه احنا فرحانين فرحنا ان البطوله جت لنا اللي بيقولوا علينا احنا حصاله احنا اللي خدنا البطوله الاستراليه الحمد لله طارق حامد محمود علاء جنش محمد عبد الغني بابا كهربا كل لعيبه الزمالك كلهم رجاله وبالاخص طارق حامد وعبد الله بابا